رد ايناس الخالدي على جيهان ام التاهو، جيهان ترد عليها بقوة. شوف الفيديو للنهاية كلش مهم. بس بالبداية اضغط على الزائد تلقونه جوا صورتي وسوي القلب احمر. كلكم شفتوا هذا الفيديو. التاهو العز الله. فهذا كان رد ايناس الخالدي، اكتبوا لي رايكم بالتعليقات بكلامها. والعز الله. نزل الله. منين جبت انا التاهو؟ منين جبت انا؟ خلصنا عمرنا نشتغل ما جبنا التاهو. جبنا تاهو. والعز ان شاء الله راح اجيب التاهو. والعز لي. خاب نشتري تاهوات وقاعدين بجارات، شنو هذا الكلام؟ مو عيب؟ بدل ما ناخذ تاهو خلي ناخذ لنا بيت. وبعد ما شفتوا رد ايناس اكتبوا لي بالتعليقات رايكم بكلامها. وهذا كان رد جيهان على ايناس الخالدي، شوفوا الفيديو للنهاية. أريد أرد على وحدة ما طول مزاجي حلو، حكت علي مو مستواي هي. قل لك شي، قل لك اسمع، انت شو عندك غير النايم والقاعد؟ صيتك بالملاهي وعند ألف شاهد، يا طبعك رخيص وهواي تنذلين، والحضن الحضن من واحد لواحد. ليش دين تبي دا تتابع لا تدزون هي العز الله دا صور لك بالتاهو. فرأيكم يهمني بالتعليقات، فعلوا جرس الإشعارات وانتظروا الجديد.